هلا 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 شباب، هلا والله. شلونكم؟ يومين بدون vlog، احس ناقصني شيء، ناقصني مي، ناقصني بيبسي وبيتزا. مطعم السنتر سيتي اللي بالحارثية. طبعا هنا نهر ومن هنا هوا عالي، فاذا الصوت يتخربط انا ما علي. وين رايح عمر انت هسه؟ اني رايح المكان اني ما قايل لكم عليه، مكان اول مرة راح اشوفه، شيء انتم ما تعرفون عني واني ما حاكيكم ابد بيه، شيء صعب احكي لكم بيه كان بالبداية لان هو كان اصلا ما موجود. بعدين هذا الشيء دخل لحياتي فجأة وبدون احم ولا دستور، دخل حياتي بعد شهر من الراحة. شنو هذا الشيء؟ انا رايح المدرسة، ايه رايح المدرسة، شهر كامل عندي عطلة صيفية، واني هسه خلصت العطلة الصيفية ولازم اليوم اداوم الساعة ب8 الصبح انا بالمدرسة، وهسه الساعة ب10:12 واني جاي اتمشى بالحديقة، اريد اروح للباص على مود اروح للمدرسة. نعم يا اخي الكريم، اتعلم اتعلم. طبعا المدرسة هي مدرسة لغة، تتعلم عن اللغة. ف الى نعم الشبيبان عطلان. يعني أنا أعرف ألمانيا 4 فصول باليوم، ليش طلعت الشمسية من الجنطة وطلعت أنا بالمطر؟ قلبي طيب مو بيدي، حميت الشمسية وحطيتها بالبيت وطلعت أنا أتنقع، كله من ورا قلبي الطيب. لا تصيروا قلبكم طيب، ديروا بالكم. 7 دقائق يجي الباص. هاي هي مدرستي. يلا ما ضل شيء، ما ضل شيء، ساعة وربع، ما ضل شيء، ما ضل شيء، ساعة وربع ويطلعون إلى البيت. كملنا المدرسة. وقتك من أصور؟ ها عرسكم ويا عرسي. كملنا المدرسة وهسه رايح للبيت وراح عند السيارة، رايح للبيت. صح صار لي شهر ما رايح المدرسة، وصح هسه أنا رحت للمدرسة ساعة ونص بس اشتاقيت لها هواي، اشتاقينا للمدرسة. ما أعرف ليش بس اكو شيء يشدني لها. أحلى شيء بالحياة هو التعليم. ما أعرف ليش من آكل دينار أحس نفسي بعد ما أريد آكل لمدة شهر. اللي ما يعرف شنو الدينار يعني قص بالعراقي، شاورما بالسوري واللبناني اتصور. ف ما اعرف ليش ما اريد اكل بعد شهر. اصعد للبيت ساعتين اجوع. في بابان عطل، في بابان تعرف شنو؟ القطار المعلق، القطار المعلق مالتنا عطل والمدينة صارت مزدحمة. دينتي صارت مزدحمة، هاك السيارات قبل ما اعرف من وين تطلع. عندي شغلة اكملها واشوفكم، اوكي؟ ما حقدر اصوركم شبي بابان، اصوركم غير شيء. خلف الله عليك شبي بابان، ايش قد كنت لام ناس. زين طيب شبي بابان، حاول نشوف الالمان شوية. اوكي كملنا الشغل كله وهسه لازم نرجع للبيت، عندي شغلة وبعدين نروح نشتري موبايل. اشتريت موبايل على موسيقى اسبانية. Sobre la historia dispara. Quando todo Santa Clara se desperta para verte, vienes quemando la brisa. شي حلو ها، راقي خرافي. احب هيك اغاني، احسها اغاني غريبة. يلا هسه للنادي نتمرن، صرنا يومين ما رايحين وهذا الشيء ما يصير، وراح نرجع نكرش. هسه اللي يقول لك كان بعرف. وهسه طلعت من النادي، تمرين وراقي. يا اخي انت من تطلع من النادي تحس نفسك انه انت صرت انسان ثاني معنى الكلمة. فاي شخص يحب انه يسوي لياقة لروحه، او اي شخص يمين ويريد يضعف، يعني تحس نفسك شخص ثاني. فعلى هذا باع البطة، ما ادري تبين ولا لا. وين البطة؟ ذيك البطة، لا مو هاي، وينها؟ ما ادري، اشوف هي البطة ما تبين لكم، يعني هي بطة بلون الحجارة، شلون نشوفوها؟ انا بالقوة اشوفها. ويا هذا صوت النهر الحلو، ويا هاي الجو الخرافي والوقفة حلوة، راح انهي هذا ال vlog اليوم. واذا انت عجبك هذا الفيديو، واذا انت تحب تشوف الفيديوهات السابقة، واذا انت تريد تشوف فلوقات الجاية، انت وابن عمك وابن خالك وقرايبك وعشيرتك كلها، كلهم عمر يوم عمر لا عمروش، قلهم عمروش ينزل فلوقات، سووا له like و subscribe وانشر الفيديو، واشوفكم بال vlog الجاي.